تنظن انه يعني كان اذكى منا في هذه المباراه. L'essentiel هو انه لعبنا واحد الشوط الاول يعني في مستوى، malheureusement on a encaissé في اسوء وقت يمكن، يعني 5 دقائق قبل نهاية الشوط الاول، ضد فرق من هذا الحجم هذا ولاعبين من هذه القيمة اللي عند فريق الرجاء. ما مسموحش اننا نديروا des erreurs تاع يعني تاع la concentration. Je crois que on a donné تقريبا trois occasions، on a encaissé deux، on n'a pas eu la réaction اللي كان خصها بعد تسجيل الهدف، لا الاول ولا الثاني تاع فريق الرجاء. On a essayé à la fin d'incorporer العلودي pour donner plus de poids يعني لخط الهجوم، ولكن شفنا بانه ما استطعناش نخلقوا فرص للتسجيل. Je crois هذا يعني parmi les défauts ديالنا. كرة القدم هي هذه، on établit un plan de jeu كما باقي المباريات، بعض المباريات تتوفق، بعض المباريات لا. Malheureusement على حسب كي دارت المباراة on a beaucoup de regrets parce que كنا سباقين لحصه التسجيل. وكما قلت كرة القدم هي هذه. هنيئا الفريق الرجاء، on va essayer de revoir يعني nos fautes، essayer de les corriger ان شاء الله في المباريات المقبلة ان شاء الله الرحمن الرحيم.